عيد ميلاد الماما، بس دقيت لها هلا ما رح ترد. اصلا حكينا فوق واتفقنا مش على ذوقها. شو قصدك؟ بدنا نعمل لها surprise. بس هيك عم تفرض علي شيء ما بدي اياه. كانت واضحة معي، بدها تضل لحالها. رح ازعلها أكثر هلا. فارس، هي هلا عم تراجع حياتها كلها، انت ما تحمل حالك ذنب هالشي. اصلا ما تعطل هم هيدا الموضوع، هي رح تكون سهرة بنات وخالته رح تهتم بكل شيء. خالته؟ ايه، انت وخليل نفس ال reaction على فكرة. فارس، نايا اليوم اول نهار شغل وانا كمان مشغولة، فمش رح نقدر نحن نهتم بهالموضوع. قلنا خالته هي بتهتم. بعدين ليش عم تلوموها؟ مش هي يلي نظمت ال bachelor. خلص ما تكبروا الموضوع، كلها سهرة بنروح بنتعشى بنغير جو بنتسلى، وامك بتكون كمان غيرت جو. ان شاء الله. تمام. please ما بقى تزعل. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا حبيبي، سنة حلوة يا جميل. عقبال المية. ضليك فوق راسنا. ما بتنسي شيء انت؟ جبت لك شغلة صغيرة من القصر. بذكر وقت أخذنا هيدي الصورة ما خليتك تكوني معنا لأنه ما كنت شايفتك من العيلة. شو كنت غلطانة.